المغاربة ذكيين. المغاربة ذكيين. المغاربه، صفقوا على المغاربة ذكيين، خصوصا فاش جا جون سينا، الذكاء تبارك الله. ال chantier اللي غيصور فيه جون سينا بداو فيه الاشغال قبل ما يبدا. باش كلشي تحسب على جون سينا، كلشي. شي هذا الفيلم ديال جون سينا راه قال لك عامين هو خدام عليه، خاصو عامين. عام غا باش يدخل في الشخصيه، وعام باش يخرج من الشخصيه. حنا الممثل المغربي الا جلس عام واحد ما خدمش كيدخل في كاع الممثلين، مخرجين، المنتجين، كيدخل في كل شيء. واحد القضية دابا اللي لاحظناها هو ان جون سينا كيصور واحد اللقطة ديال l'ambulance وغادي. وحنا معروف عندنا في المغرب، كنشوفوا l'ambulance كنخويو لها الطريق، ولكن كنتبعوها باش تبقى هي غادية دايرة لينا الطريق.